ياسمين عبد العزيز، الاسم اللي أول ما ينذكر بيعرف الكل إنه في شيء قوي جاي بالطريق. الفترة الأخيرة ال social media ولعت من جديد بسبب ظهورها اللي خطف الأنظار بشكل مو طبيعي. النجمة ياسمين عبد العزيز رجعت بإطلالة مختلفة وملامح فيها ثقة كبيرة، وكأنها عم تقول أنا هون ولسه عندي كتير أقدم. المتابعين ما سكتوا، التعليقات انهالت عليها من كل مكان، ناس عم تمدح جمالها وناس عم تحكي عن الكاريزما اللي دايماً بتميزها، وحتى في ناس قالت إنه رجعتها أقوى من قبل بكتير. واللي لفت الانتباه أكتر إنه ياسمين ما اعتمدت بس على الشكل، بالعكس حضورها كان مليان طاقة، وضحكتها رجعت تذكر الناس بأيامها الذهبية اللي كلنا اشتقنا لها. وفي ناس ربطت هالظهور بإنه في عمل جديد بالطريق، وبلشت التوقعات تزيد. هل رح ترجع بمسلسل قوي؟ ولا في مفاجأة أكبر عم تخبيها؟ والأكيد إنه ياسمين عبد العزيز ما بترجع إلا وهي محضرة شي يكسر الدنيا. الجمهور اليوم ناطر ومتحمس